السلام عليكم متابعي قناتي عالم ميري للطبخ والتجميل. مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد، وكنتمنى تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. فيديو اليوم خاص بالعنايه باليدين والاظافر. غتشوفوا معايا كيفاش غادي نديروا المانيكير بطريقه سهله جدا. يمكن لاي وحده تقدر دير المانيكير في دارها بالعذاب ونتيجه زوينه. يعني انا اكسبري خليت الصباغه مخاصره، يعني مقشره وكل شيء. ونوريكم كيفاش الطريقه اللي كنبداو بها من الاول حتى الاخر. على بركه الله نبداو. اول حاجه غادي نديرو قبل ما نمسحو الصباغه ولا هذا، غادي نديرو الكوماج. كيف ما قلت لكم انا خليت الصباغه هنايا. الكوماج غادي نديروه بهذه الطريقه هذه. على فكره الا ما عندناش الكوماج غادي نقوميو بالفرماج، اي نوع ديال الفرماج عندنا متلت في الدار غادي نستعملوه. غنمشيو لهاد هكا. بصراحه التصبغات ديال الشمس والبحر وهذا راه يدينا ولاو حاله. غادي ناخدو ديسولفون هكا، نحاولو نمسحو الاظافر. نوريكم على شكل دائري. شوفوا نحاولوا نكملوا بالقطن الاول، عاد نعاودوا نمسحوه بالقطن الثاني باش هكا ما نضيعوش الديسولفون ولا القطن ولا. نعاودو ناخذ القطن اخر نكملوا الاظافر كامل. بعد ما قلت لكم مسحنا الاظافر ديالنا غناخذوا ليلين، يا اما هذا يا اما هذا الصغير. هذا بالنسبه لهذا الا كانوا الاظافر قاصحين او لا كان يعني الاظافر ديال الرجلين. حنا ما غاديش نستعملوا هذا، نكتفيو غير بهادو. انا تقريبا الاظافر ديالي مليمين، غادي غير نوريكم الطريقه. ناخذ لاليم ونديرو بهذه الطريقه هذه. انا غنحبس الصوت لان كاين بعض الناس اللي ما كيتحملوش يسمعوا الصوت ديال لاليم. غنحبس. المهم حنا غنمشيو على هاد الطريق هكا، غنليميو الاظافر كاملين ونعاودو نرجعو. من بعد ما كملنا الاظافر اللي ليميناهم، فالان غادي نقوميو هاد الكوماج.
واخا كيبقاو لينا بحال مثلا هنايا انا الصباغه بقات ليا داخله، فمعليش راه ملي غادي نطرومبيهم في الماء راه كلشي غادي يتحيد. كملنا الكوماج، غادي نستعملو فازلين ولا اي كريم عندنا. الا ما عندناش فازلين وما عندناش كريم راه ممكن نستعملو ويل دو بارافين. ويل دو بارافين انا دايره هنا في هاد القرعه عند هاد الغاز هذا، ويل دو بارافين اولا الجليسيرين، فاحنا كنستعملوهم للاظافر باش هذيك لا كيتيكول كترطاب، او دوك لي بارازيت اللي كيكونوا في الجنب كيرطابوا وكيكونوا ساهلين في التحيات بهذا الشكل هكا. حنا بالايد غادي نديرو بطبيعه الحال الا كنا خدامين شي كليانه، بما اننا حنا خدامين راسنا فغنطخونطيهم في واحد الماء دافي تقريبا واحد المده ديال 10 دقائق حتى يرطبوا مزيان. بعد ما دازت واحد المده ديال 10 دقائق كتشوفوا اليدين هنايا بداو كيرطابوا، الاظافر حتى هما رطابوا مزيان، ديك لا كيتيكول كتولي ساهله باش تحيد بيو لي بارازيت. فمن بعد ما طخونبيناهم غادي نحيدو هاد الفو، هاد الكريم فيه فيتامين او. غادي نبدا نقرب لكم باش تشوفوا. كاين هذا كاين بانس اونغل وكاين بانس ابو. هذا اللي عندي انا بانس ابو. بانس اونغل كيكون من هنا كبير شويه، ويعني كاين على حساب، كاين الداير وكاين السامبل. فهذا بانس ابو كيف ما كتشوفوا راه غير صغير من هنا. كنبداو، انا ما كنحيدهمش صراحه وما تعودتش نحيدهم، فلهذا ما كيكونوش، كنكتفي غير بهذا الباطوني هذا كيف ما كتشوفوا. كاين هذا الباطوني اولا كاين هذا، على حساب. الا كان الانسان عنده هاد لا كيتيكول خارجه بزاف وغليظه كنستعملوا هذا، فهو كيجي براتيك، كنديروه على هذا الشكل هكا كيحيد ديك لا كيتيكول وصيغتي للرجلين. بالنسبه لي انا ما عنديش، كيف ما قلت لكم ما عمري ما حيدتها، وكننصح من الاحسن ما عمركم ما تحيدوها، يعني تكتفيو غير بالباطوني وبلا كريم والماء دافي وتخليوه بالدفر حتى كيرطاب. على هذا الشكل هكا. انا غنوريكم حتى كاين بعض الاظافر عندي فيهم لي بارازيت. بحال هذا الفرق هذا كنحاول ندفع هاد البارازيت هذا، نحاول ندفعهم نخرجهم، وكناخد طنجابو وكنحيد بشوي بشوي. كيف ما كتشوفوا انا كنتحكم فيه وكنحيد على هذا الشكل هكا. نعاود نقي، وكيف ما كتشوفوا
حتى كيولي الظفر نديرو الظفر الاخر هكا. كنتمنى يكون كيبان لكم مزيان. كيف ما سبقت قلت لكم كاين واحد النوعيه ديال الانسان كيحيد بعض النساء كي هاد لا كيتيكول هادو ولفوا كيحيدوها كطلع عندهم بزاف. انا كيف ما قلت لكم ما كنحيدهاش، كنكتفي غير بالباطوني، كنقي به الاطراف ديال دورة الاظافر، وهاد لي باغازيت هما اللي عندي كنحيدهم. كما كتشوفوا انا كنحيد هاد لي باغازيت. ندوزو للاظافر بنفس الطريقه، يعني حتى الظفر كيتنقى. كلشي ديك الاوساخ اللي بين الظفر واللحم كيحيدو. نعاودو نفس الشكل، ناخدو بانسابو ونحيدو هاد الجوانب هادو الجناب هادو كنحيدوهم مزيان. كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا، واي وحده ما فهمت شي حاجه او لا بغات تسول على شي حاجه تخليها ليا في التعاليق. وانا غنجاوبها. نمشيو للظفر الاخر. بهذا الشكل هذا كنقيو الاظافر ديالنا، كنخليو الدوره ديال الظفر تكون مقاده. ديما كنحاولوا نضغطوا بالصبع الاخر على هذا الجنب هذا باش ما نقرصوش اللحم، لان كيف ما كتعرفوا هذا البانسابو كيكون ناضي بزاف، واي وحده ما عرفتش تستعملو غتقرص اللحم ديالها وغيدوز الدم. كيف ما كتشوفوا غادي نمشيو لليد الاخرى نفس الطريقه. نمشيو نفس الطريقه لليد الاخرى. نفس الطريقه اليد الاخرى كنحيدو هاد لي باغازيت. حتى كنكملوا اليد كامله. كنتمنى تكونوا فهمتوا الطريقه. اليد
باش تخدموا باليد اليسريه غتجيكم شويه صعيبه، ولكن بشوي بشوي. يعني نفس الطريقه غادي تطبقوها كي طبقنا في اليد الاولى غنطبقوا اليد الثانيه. اليد الاخرى عفوا الصباع الاخر غنبداو. كتلقاو اللحيمات هنايا رطبين دغيا كيمشيو بالباطوني. كما كتشوفوا دغيا كيمشي. انا هنا خليت الاظافر ديالي تكرفسوا بزاف باش تشوفوا الفرق. ناخذ الكاميرا بعيدة مني، نتمنى يكون هادشي بان. نتمنى استفدتوا. من بعد ما كملنا ليماج وحيدنا الباغازات ولا كيتيكول ديال الاظافر، الان غادي ندوزو غنستعملو واحد الفيتامين للاظافر. بالنسبه للناس اللي ما متواجدينش عندهم هاد لي فيتامين هادو، هذا تريتمون ايدغاتونت او تريتمون. بالنسبه للناس اللي ما متوفرش عندهم هاد الشيء غادي يستعملوا زيت الزيتون، واحد في 2 الفصوص ديال الثوم، واحد المعلقه ديال الحامض. استعملي بحال ما هكا. ملي غنستعملو هادو غنديرو واحد الحركه دائريه للاظافر ديالنا. نمشيو على هذا الشكل هذا. كيف ما قلت لكم اللي ما عندوش هاد التريتمون اولا ما عندوش شي برودوي خاص بالاظافر، فيستعمل واحد معلقه 2 معالق عفوا ديال زيت الزيتون، واحد 2 الفصوص ديال الثوم، ومعلقه ديال الحامض. وحتى اللي بغى يضيف ليها زيت الجليسيرين راه ماشي مشكل. وكيترومبيهم كيديروا فواحد البول وكيترومبيهم هكا، اولا كيشد واحد الطريف ديال القطن وكيديروا فيهم وكيبقى يمسح هكا وكيخليهم واحد تقريبا واحد الساعه ولا ساعتين عاد يغسل يديه. من بعد ما دخلنا داك الفيتامين الاظافر ديالنا غادي نمشيو نستعملو اي كريم عندنا غادي نستعملو.
شويه ديال الموبلاج. طبعا الا كان شي حد هو اللي كيدير لنا هذا المودلاج فافضل، كنحسوا بواحد الراحه نفس الطريقه ديال الاخرى. هادشي كذا بعد ما كنكملو المودلاج طبعا غادي ندوزو كيفاش نصبغو الاظافر ديالنا. ناخدو طبعا ديسولفون، غتقولوا لي علاش الديسولفون كنستعملوه من بعد ما كنساليو لا كريم وكنساليو كلشي، كنشفو ضفر من لا كريم باش تثبت لينا الصباغه، سينو الصباغه غتولي دغيا كتقشر لينا وما غاديش تقبل. كنمسحو الاظافر ديالنا هو يستحسن اننا لا درنا المانيكير ودرنا الفيتامين نكتفيو بداك الفيتامين على الاقل واحد النهار. اما بالنسبه اللي كيبغيو يمشيو للخدمه وكيبغيو يكونوا الاظافر ديالهم ديما مقادين ومصبوغين فماشي مشكل. هنا انا مضطره نوريكم كيفاش الطريقه ديال نصبوا الاظافر ديالنا. من بعد ما كملنا غادي ناخذ واحد لاباز. هاد لاباز عندي يا اما غتستعملوا لاباز عادي كاين هاد الشكل، كاين هاد الشكل يعني على حسب النوعيه، وكاين لاباز اللي فيه حتى هو فيتامين بحال هذا عندي فيه 4 في واحد، يعني فيه بزاف ديال الحوايج. عفوا هنايا على كريم القرعه ديال لاباز ما كتبغيش تحل، فغادي نستعملو هذا اللي ما عندوش بطبيعه الحال لاباز اللي فيه الفيتامين، يكتفي بلاباز ما عرفتش واش كيبان لكم ولا لا. انا غنحاول نقرب الكاميرا باش نشوفوا الطريقه ديال وضع الصباغه على الاظافر. على فكره البنات بالنسبه في الفصل ديال الشتاء ملي كنديروا المانيكير كناخذوا واحد الفوطات اللي هما صغار وكنديروا فيهم الماء سخون بزاف وكنديروا بحال الكمادات وكنحطوا هاد ديك لا سيرفييت وكنحطوا يدنا هكا وهذا والطبقه الاخرى ديال الفوطه كنحطوها بحال كنكمدوها. كاينه طريقه اخرى انا للاسف مشيت بغيت نشري البارافين ما لقيتوش باش نوريكم طريقه الاستعمال ديالو وكيفاش صراحه النتيجه ديالو حتى هي هائله، خصوصا العنايه بالقدمين. ان شاء الله غادي نوريكم. انا نورمالمون كنت اليوم باغا ندير فيديو العنايه بالقدمين ولكن ما توفرش ليا البارافين فاضطريت انني نقلبها مانيكير. ان شاء الله اول فرصه غادي نلقى فيها البارافين غادي نوريكم بيديكير. انا كنحاول نقرب لكم الكاميرا. وضع لاباز واي لا كولور بغينا نديرو في الاظافر ديالنا يستحسن اننا نستعملو لاباز. هو اول حاجه كطبقه كتحافظ لينا على الظفر نقي، يعني كيبقى نقي،
وكيبقى يعني الصباغه ما كتكونش لا كولور ديال، حيت كاينين دي كولور اللي هما فونسي، فاش كنديرهم كيبقى لينا الظفر يعني ماشي اللون ديالو صافي، كيبقى واخا كنمسحوه بديسولفون بحال مثلا الغوج ولا البوردو اولا لي كولور مارون فونسي، اولا ملي كنمسحوهم كتبقى ديك لا كولور دايره في الظفر، كتبقى لا كولور ديال الظفر بحال موسخه. فباش نيفيتيو هادي كنديروا لا باز كطبقه اساسيه. من بعد ما درنا لا باز كيف ما كتشوفوا غادي نورمالمون هو نشف، غادي نستعملو اي لون عندنا ديال الاظافر واي مارك عندنا، ممكن يكون جوردانا، يمكن يكون نانسي، كيكو. صراحه كيكو رائعه، هاد لا غام زوينه بزاف. كاينين دي مارك اللي زوينين، تا جوردانا صراحه حتى هي فيها زوينين. المهم انا اختاريت هاد لا كولور هادي، غادي نديرها. اول حاجه ملي كنبغيو نستعملوا الصباغه البنات كنمشيوها بيدينا بحال ما هكا، ما كنديروش ليها بحال ما هكا، ديك الطريقه ديال هكا طريقه خاطئه. فاحنا كنديروا ليها هكا الصباغه باش كتميلونجا، وكناخذوا لاكوش الاولى كنحاولوا ناخذوها رقيقه. ما عرفتش واش كيبان ولا لا. غادي نستعملوا نوريكم الطريقه كيفاش نوضعوا الصباغه. اول حاجه ما كنعمروش البانسو بزاف ديال الصباغه، كنحطوا واحد شويه ديال الصباغه هنا وكنبداو نوزعوه، كنحطوا الوسط هو الاول، كنجرو عاد كنبداو الجوانب بشكل دائري على شكل على الظفر، كنسدو الظفر الثاني. طبعا ما كنعمروش البانسو، كنجيو كنحطوا الصباغه في الوسط بهذا الشكل، كنجرو هنا كنديروها على شكل دائري وهنا على شكل دائري. هاد الخطوط اللي كتبقى لينا راه سي نورمال، حيت الطبقه الاولى اصلا كتكون رقيقه. كيف ما قلت لكم كنسدوا الصباغه، هاد السده ديال الصباغه علاش؟ باش ما كتقشرش لينا دغيا. نعاودوا نفس الطريقه، كنتمنى يكون واضح معكم. في الوسط كنجرو النيشان، طبعا كتمشينا شي حاجه كنديكوريو كيف ما قلت لكم. هنا نبداو في الوسط الاول الجوانب على شكل دائري، كذلك هنا على شكل دائري. كنحاولوا نقادو الصباغه ديالنا وكنسدو. ما كنوسخوش هنا، وحتى لو وسخنا غناخدو الباطوني نعاودو اليد الاخرى حتى هي نفس الشكل، كنحطو ما نعمروش البانسو. ملي الا هزينا عامر راه بطبيعه الحال كنقصوه، نحطو واحد النقطه هكا على هذا الشكل.
طريقة سهلة جدا. بالنسبة للبنات اللي كيتعلموا لي ستيتيك اولا باغيتو بلا ما تعب يعني بلا ما تحتاجوا انكم تكونوا في لي ستيتيك ولا هذا، الا كتصبغوا لشي حد فما خصش الصباغه تكون هكا محطوطه. الصباغه خاصنا نكونوا هازينها في يدينا هكا. الخدمه كتكون خدمه بروفيسيونيل، اما باش تكون هكا محطوطه وتبدا تمشي ليها وتجي فالخدمه ما كتكونش بروفيسيونيل. انا غنوريكم الشده ديال القرعه ديالنا كيفاش. للاسف انا ما معاياش شي حد هنا في الدار باش ندير ليه مانيكير وتشوفوا الطريقه. الخدمه كيف ما كتعرفوا لا بليبار ما كيبغوش يبانوا، لا بليبار ما كيبغوش ولو غير اليدين ولا هكا، فما كان ما كنبغيش نحرج شي وحده، فلهذا غنوريكم الخدمه. مثلا عندنا واحد الكليونت كنصبغوا ليها اولا شي وحده اختك ولا ماماك ولا هذا كتبغي تصبغي ليها، فالصباغه كتشد هنا، كتشد الصباغه هنا وكتقبطي ليها يدها هنا وكتبداي تصبغي هكا. كتحطي هاد الصبع على هاد الصبع، وطبعا كتشد تكوني شاده الضفر هنا وكتبداي تصبغي. فهاد القضيه هذه غنوريها لكم فاش غيتاح لي يكون معايا شي حد في الدار، غندير ليه بوز فيرني وغتشوفوا الطريقه ديال لا بوز ديال الفيرني كيفاش كتحط. فما كنحطوش القرعه وكنبقاو غاديين جايين، لا هذه ماشي خدمه بروفيسيونيل. خدمه لي بروفيسيونيل ان القرعه ضروري خاصها تشد في اليد والصبع على الصبع. علاش هاد الصبع على الصبع؟ باش كيكون عفوا انا خسرت الصباغه، باش كيكون يعني كتشد التوازن ديالك هذاك ليكيليبر، باش ما تكونش الصباغه مزعزعه، كتشد ليكيليبر ديالك وكتبدا كتصبغ. دابا غندوزو للكوش الثانيه. الكوش الثانيه هي بحال كتصحح الحطه ديال لاكولير، يعني البلايص اللي ما وصلش ليهم الفيرني كيوصل لهم. كاين بعض النوعين اللي كتبغيش الفيرني يوصل
حطيت هاد اليد كنت كنخدم كنوريكم. نحاول دابا نصلحو كده ناخد الضغط ميبقاش باينين. كنحاولوا ما نضغطوش بالبانسو، واش الاولى ما نضغطوش بالبانسو يلصق لينا في الظفر، كندوزو غير من الفوق. من بعد ما كملنا هاد لابوز فيرني، هذا هو الشكل النهائي ديال الاظافر وديال لابوز. هنا بفرق قصار هاد اللينيه، بفرق قصار ضروري ما كتوشي هاد الحيمه هادي. من بعد ما كملنا غادي نستعملوا الطوب كوت. بطبيعه الحال كنخليو لاكوش ديال الصباغه حتى كتنشف شويه، عاد نستعملوا هاد لا طوب كوت. الطوب كوت الا ما كانتش متوفره راه ممكن نستعملوا لا باز، ماشي مشكل. الا ما كانش طوب كوت متوفر عندنا نستعملوا لا باز باش كيبقى لينا داك لا بريونس ديال الصباغه، وكيبقاو يعني كتبقى الصباغه فيها واحد اللمعان وكتحافظ حتى على الصباغه، كتحافظ باش ما لا كولور ديال الصباغه ما يتوسخش لينا. من بعد ما سالينا المانيكير ديالنا، كنشكركم على حسن المتابعه، وكنتمنى نشوف التعاليق ديالكم والاسئله ديالكم، واللي ما فهمت شي حاجه تخليها ليا في التعاليق. وكنقول لكم شكرا بزاف على المتابعه، والى فيديو قادم ان شاء الله. وما نساوش الناس اللي باقي ما تابوناوش عندي كنقول لهم مرحبا بكم عندي في الشين، ومرحبا بتعاليقكم، بلي لايك ديالكم، باي حاجه منكم فمقبوله وعلى راسي وعينيا. وشكرا وخليت لكم الراحه، الى فيديو قادم ان شاء الله. الشكل النهائي ديال الصباغه ديال المانيكير كما كتشوفوا. كنتمنى يعجبكم.